السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نشوفو اون بارتي من لونغاج سي اللي هي واحد لا فونكسيون ساهلة وبسيطة. لو رول ديالها سي افاسي ليكرون. هاد لا فونكسيون هادي سميتها سي ال اس ou bien système CLS. دونك في هاد لا سيونس غادي نشوفو السينتاكس ديالها وغادي نشوفو لوبجيكتيف منها شناهو. Donc, au lieu de refaire un programme dès le début, donc أنا déjà درت واحد اللي هو simple وبسيط اللي منه غادي نشوفو l'exécution ديال هاد لا فونكسيون. هاد لو بروغرام هذا في الديبي كيطلب من اليوتيليزاتور باش يدخل ليه واحد العدد اولا لو نومبر ديال لي شيفر اللي بغا. كيقول ليه اونطري لو نومبر ديليمون فولو. اون فوا تيدخلها هاد لا عندنا ابري اون بوكل اللي شاك فوا كتقول ليه عطيني ان نومبر على حسب العدد اللي دخل في الاول. اون فور et à mesure كيدير لا سوم كيدير لو برودوي. دونك حنايا ما محتاجينش نديرو ان طابلو سيباراتمون. ابري ملي كيخرج من لا بوكل كيدير لينا لا موين et ensuite كيافيشي لينا لو ريزولتا لا سوم لو برودوي et la moyenne ديال لي زيليمون كاملين اللي دخل في الاول. دونك غادي نديرو l'exécution باش نشوفو ensemble le programme. Entrer le nombre d'éléments voulus. Donc, ندخل les 3 par exemple. Le premier élément 2, deuxième 4, troisième 5. Voilà. Donc عطاتنا هنايا le résultat il y a la somme 11, le produit c'est 40 et la moyenne c'est 3,00. C'est normal parce que la moyenne في الوقت. دونك هاد لي لين الاولين هادو هما لي لين ديال لا سيزي وهنا كاين لافيشاج ديال الريزولتا. Appuyez sur une touche pour continuer. Une fois appuyé, la fenêtre va se fermer automatiquement. Donc هنا غادي نرجعوا للسينتاكس اللي قلنا ديال لا فونكسيون CLS. السينتاكس ديالها سهل اون سول لين بحالها بحال سيستم بوز. دونك غنديرو واحد كوبي غنجيو هنا كولي. في العوض ما نديرو بوز غادي نكتبو فيها CLS et voilà هاد لا فونكسيون عندنا. دونك الا خلينا هاد لا فونكسيون هادي هاد CLS الا خليناها في هاد لا لين هادي شنو غادي يوقع؟ دونك لو بروغرام اللي غادي تيكزيكوتا غادي ندخلو لو نومبر ديال لي زيليمون اللي باغيين. دونك غادي ندخلو كل اليمون بوحدو في لا بوكل غتحسب لينا لا سوم لو برودوي لا موين غتافيشي لنا لو ريزولتا. مي غير اون فوا غادي نوصل لهاد لا لين ليكرون كلها غادي تيفاسا. شنو غادي يبقى؟ غادي يبقى لينا غير سيستم بوز اللي هو ابويي سور اون توش بور كونتينيي. علاش؟ لانه هو ابري هو اللي كاين ابري هاد لا لين. دونك كاع لي لين او بيان لي انستركسيون اللي كاين قبل من سيستم CLS يتافيشاو ويتمسحو عاد غيبانو لي لين اللي ابري سيستم CLS. دونك غنديرو واحد ليكزيكوسيون باش نشوف. دونك ندخلو un nombre, n'importe quoi, 4, 2, 5, 8, 2. Voilà. Donc, t'affiches les lignes de la saisie, t'affiches le résultat, mais après, تمسحات. علاش؟ لأن درنا واحد لا لين سميتها système CLS. بقات كتبان لينا غير appuyer sur une touche pour continuer. دونك لو كان درنا هاد appuyer sur une touche pour continuer درناها قبل من système CLS حتى هي ما غاديش تبان لان كلشي غادي تيفاصا من قبل منها. فوالا. دونك غادي ندير واحد اون بوتيت موديفيكاسيون باش تبان اكثر. دونك غادي نحيدوها من هنا وغادي نديروها اونطر لي لين ديال لا سيزي و لافيشاج ديال لو ريزولتا. دونك لين ديال لا سيزي فيهم اونطري لو نومبر ديليمون، اونطري
chaque élément la somme le produit la moyenne l'affichage ديال دونك هنايا هنا فين غادي تكون سيستم CLS. دونك اون فوا غنديرو لا سيزي غتمسح لينا لا سيزي نوصلو هنا غادي تمسح لينا لا سيزي من بعد غتبينا غير لو ريزولطا بوحدها في الفينيتر et bien sûr système pause. Donc غادي نديرو l'exécution entre les nombres d'éléments voulus نديرو حنايا غير 2 12 فوالا. دونك هنايا تمسحوا لينا لي لين ديال لا سيزي وعطاتنا غير لو ريزولطا هي اللي مافيشا دابا لا سوم لو برودوي et le moyen سي تو. دونك هذا هو لو رول هذا هو السينتاكس ديال سيستم CLS وهذا هو لو رول ديالها. دونك كتفاسينا ليكرون على حساب لي انستركسيون اللي باغيينهم حنايا يتمحاو. تقدر تكون هنا ما بانش ليكم لامبورطونس ديالها في هذا البروغرام لانه ماشي كومبليكي بزاف، ولكن اون فوا يكون عندكم واحد البروغرام اللي هو طويل وسورتو الا كان واحد فيه واحد لو منيو اللي حتى هو طويل، دونك غتولي لينا لا فينيتر ربع ديالها المنيو والربع ديالها لا سيزي والربع الاخر غادي يكون فيه لافيشاج ديال الريزولطا. دونك غتبين لا فينيتر كلها عامره وسورتو الا كان عندنا هاد لو منيو داخل في واحد لا بوكل اللي كل مره غتسالي دونك غادي تعاود. ايوا ايماجينيو معايا لا فينيتر كامله عامره، دونك سي كومبليكي باش نميزو ما بين لي لين ديال المنيو وديال لا سيزي وديال لافيشاج ديال الريزولطا. دونك كيولي عندنا لا بريزونطاسيون ديال لو بروغرام ماشي هي هذيك. دونك كنحاولوا ما امكن اننا نبريزونطيو البروغرام دون مانيير كلير وفاسيل باش حتى اليوتيليزاتور حتى هو يمكن ليه يفهم شنو خصو يدخل وشنو خصو فين هي الريزولطا ديالو. دونك سي تو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا لامبورطونس ديال CLS. هي ماشي شي حاجه ولكن عندها حتى هي دور ديالها في البروغراماسيون ديال لانجاج سي. et à la prochaine fois ان شاء الله.